السلام عليكم البنات، نقول لكم صباح الخير عليكم البنات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي ندير معكم جولة في العين الزرقاء. مشيت تطوان انايا من بعد ما فطرنا، يعني مشينا شدينا grand taxi. هنايا غادي الطريق يعني ما بعيداش بزاف على تطوان، شي ربع ساعة هكا ولا 20 دقيقه. هنايا من بعد ما وصلنا يعني كنشوف نوريكم هنايا المناظر اللي زوينة بزاف. ونتمنى هاد الجولة هادي تعجبكم والفيديو حتى هو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، وما تنساوناش بالدعم ديالكم والاشتراك وال partage مع الاهل والاحباب، وما تنساوناش ب les likes. كما كتشوفوا معايا هنايا يعني راها عامرة بزاف، يعني ما صورتش صراحة، بحال ما صورتش بزاف هاد البلاصة مع الناس، وهذه راكم عارفين ال copyright والاخر، يعني ما قدرتش ندير تصاور يعني اللي هي كافيه بزاف، غير المنظر غادي يعطيكم الخبر. صافي، هنايا مشينا تغدينا، يعني نزلنا في داك الواد لتحت فين كيجلسوا كاع الناس، تغدينا تما. يعني درنا طاجين بالكفته و la sauce وصافي والفريت و صافي وموناضه، هذاك الشيء. المهم داكشي خفيف ظريف، درنا غديوه خفيفة صافي. كيدوروا دوك وليدات الصغار كيبيعوا التمر هكا فيه الكركاع، هما دينا ليهم حبيبات هكا ديال التمر فيه الكركاع صافي. ومن بعد ما تغدينا صافي مشينا ندورو يعني هذا المنظر هذا الصراحة ما تسخاوش، اللي مشى تما ما يسخاش يرجع من ديك البلاصة هادي. انايا صورت لكم غزل البنات، عجبني الشكل ديالها، ماشي بحال هادي هنايا في الجهة الشرقية كيديروا لك غير شكل واحد، يعني غير طبقه وحده. هنايا كيزوقوها، حتى هي صورتها ما زقلتهاش. صافي، من بعد غادي نطلعوا للعين، غادي نشربوا تما الماء ان شاء الله. كيكريو حتى دوك الكسيوات، اللبسات اللي بغاو يلبسوهم هكا، ديك اللبسات الجبليين بالطرابش وديك المهم الكسوة ديالهم عندهم زوينة الصراحة. هنايا رحنا طالعين البلاصة ديال العين، كلشي كيبيع هنايا، كاين الهندية، البرقوق، الكرموس، يعني موجود الخير، اللهم لك الحمد، كلشي موجود الحمد لله. صافي غادي نزيدو، المهم غادي كنتمشاو غير مع هاد الطريق والمناظر فيها زوينة، الجبال صراحة منظر زوين. وهذه هي العين اللي كيشربوا منها، يعني كاينه هذه وكاينه واحدة اخرى في حداها كيشربوا منها، يعني نقية زوينة، الماء ديالها خفيف. ونتمنى الفيديو يعجبكم ونخليكم مع اغنية شمالية شفشاونيه. المهم هنايا انايا صورت لكم هذيك القهوة داير في بلاكه باش عجبتني، داير في بلاكه طاكسي. هنايا فاش كنا راجعين هاد السيدة هادي كتبيع الخبز، تبارك الله الخبز والخبزه قداش بحال قد الجراره. المهم زوين داك الخبز ديال ديك، كيقولوا لها واقيلا الفكونه واقيلا، ما مهم. عجبني الخبز ديالها، 10 دراهم الخبزة. صافي جينا راجعين دخلنا لواحد المحلبه البنات، يعني شربوا العصير وانايا ديت الرايب. صافي من بعد شدينا الطاكسي رجعنا لتطوان. هنايا لساحه الفدان، هنايا كان لقيناها عامرة ما قدرناش ندخلو، كان تما العميل والاخر كانوا يدشنو يمكن شي حاجة، ما دخلناش. صافي غير مشينا كندورو مع في هذيك الطريق يعني عامرة، ودخلنا للسوق ديال باب النوادر. حتى هو ما قدرتش نصور فيه لحقاش كاين ناس بزاف، يعني هاد السوق كبير كاين ناس بزاف، ما قدرتش ندير تصاور يعني. وصافي هنايا من بعد ما رجعنا للدار لقينا مرت خويا الله يعطيها الصحة موجده ال goûter. صافي درنا ال goûter ديالنا، وفي الليل دارت لنا العشيوه، دارت لنا المدفونه، درتها بالدجاج. انا غادي نوريكم هنايا جاتها زوينة الله يعطيها الصحة. وصافي راكم عارفين مع اللبن، وزادتنا هي دارت العصير، واحد العصير انا عجبني بزاف منعش. دارت العصير دارتو بالبطيخ والماء والخوخ، جا زوين بزاف. انا راني ندير نحط كيسان واحد حتى واحد، اللبن راه باين، واللون ديال هذاك العصير كيجي شوية غامق على اللبن. ونتمنى الفيديو يعجبكم وبالصحه والراحة، ما تنساوناش بالدعم ديالكم و les likes وفيديو جاي ان شاء الله، شكرا لكم. علي.